يعطيكم العافية شباب وصبايا. اليوم نعمل بروبلème 6 page 131. E de x égale 3 sur 2 x moins 1 sur 3 au carré moins 4 sur 9. Développe et réduit E de x. برجع وبعيد développe. شو الأفكار تبع développe؟ حطيت لها 4 فلاش. développe يعني يا produit de deux facteurs يا identité remarquable هي a moins b au carré a plus b au carré a moins b a plus b. يعني واحدة من الأربعة هيدا اللي بدي اشتغلهم لازم يكونوا موجودين بالإكسبرسيون قدامي وأعطي السوليسيون اللي لهم. يعني هلا هيدي او دو اكس، شو الموجود عندي أنا هون؟ فاكتور او كاري. نحن عم نحكي ديفلوب بدي اشوف يا برودوي دو دو فاكتور يا اما ا موان بي او كاري يا ا بلس بي او كاري يا ا موان بي ا بلس بي بقلب الاكسبرسيون. اول ما طلعت عندي اول ترم ثاني ترم، اول ترم لوحده ا موان بي او كاري يعني ا 2 موان 2 ا بي ا 2 موان 2 فوا ا فوا بي بلس بي او كاري. لكن هيدا اول ترم دغري اللي هو عندي اياه هون انا ا موان بي كمان فاكتور او كاري موان 4 سور 9 بنزلها مثل ما هي. لكن مين الأ؟ الأ هي 3 سور 2 إكس كلها سوا هي أ. محل الأ مطرح ما مكتوب أ بحط هيدي. لكن كم عندي شيفر؟ أنا عندي شيفر 2 3 بنقولهم هن ذاتهم 3 سور 2 إكس فاكتور 3 سور 2 إكس. حطيت محل الأ الفالور اللي لها. البي مين هي البي؟ 1 سور 3. هيدي محل البي هون ومحل البي هون. شو بدي احط؟ 1 سور 3 1 سور 3. طبعا هيدي كمان فاكتور، هيدي الفوا. لكن شو صار عندي؟ هيدي دغري هيدي ا موان بي او كاري موان 4 سور 9 تركتها. لكن هلا هون الكاري شو بده يصير بالكاري؟ كان في بقلب الشيفر بقلب الفاكتور شيفر 2 3 3 شيفر بقلب الفاكتور. هيدول 3 شيفر بدها تنزل الكاري على 3 شيفر. يعني 3 او كاري سور 2 او كاري فوا اكس او كاري. هلا موان ها شو في عندي 2 فوا 3 سور 2 فوا اكس فوا 1 سور 3. الارقام بدي اضربهم ببعض والاكس ما لها علاقه فيهم. 2 فوا 3 سور 2 فوا 1 سور 3 فوا اكس. ليكو حطيتهم حط بعض الارقام. ليش حطيتهم حط بعض؟ مشان هلا بدنا ننتبه كيف بعمل السامبليفي تبعولها. هون بلس فاكتور في عندي 2 شيفر بهالفاكتور 1 au carré sur 3 au carré moins 4 sur 9 égale 3 au carré c'est 9 sur 4 2 au carré c'est 4 fois x au carré. هون شو عندي؟ عندي sur 1 يعني fraction fois fraction fois fraction. فينا نعمل simplifier بين numérateur dénominateur. هيدي فوا 2 وهون 2 بيروحوا ببعض يفضل 1. هات 3 وهات 3 بيروحوا ببعض. شو بيفضل؟ يعني هون في 1 ب 1 1 فوا 1 فوا 1 1 فوا 1 فوا 1 1 فوا x. لكن هيدي كلياتها شو بيطلع جوابها؟ هيدي 1 موان x plus هون 1 au carré c'est 1 3 au carré c'est 9 moins 4 sur 9 égale 9 sur 4 x au carré moins x. ها شو في عندي؟ plus 1 sur 9 moins 4 sur 9 عندهم même dénominateur. معناتها بس بعمل addition ou soustraction للنيوميراتور. plus 1 moins 4 moins 3 sur 9 égale 9 sur 4 x au carré moins x. ها شو في عندي؟ divise par 3 divise par 3 moins 1 sur 3. Partie B. Factorise. الفاكتوريز كمان قلنا 4 احتمالات او 4 فلاش حطيت لهم. يا اما فاكتور كومون يا اما A2 moins 2AB plus B2 او A2 plus 2AB plus B2 او A2 moins B2. هيدا اللي بدي اشوفه بقلب الاكسبرسيون. برجع وبعيد الفاكتوريز يعني 4 فلاش. شو بدي اشوف بالاكسبرسيون؟ يا بدي اشوف فاكتور كومون يا بدي اشوف A2 moins 2AB plus B2
يا بدي شوف A2 plus 2AB plus B2 أو بدي شوف A2 moins B2. لكن هدول الأربع احتمالات بدي شوفهم بقلب الإكسبرسيون. شو عم بيقول لي فاكتوريز؟ طيب نطلع على الإكسبرسيون. شو عندي فيها أنا؟ عندي دو تيرم، أول تيرم تاني تيرم. أول تيرم فاكتور أو كاري وتاني تيرم مع 4 sur 9. ما في فاكتور كومون بيناتهم. شلنا فاكتور كومون. كملنا تيرم، أول تيرم تاني تيرم، بس ما عندي غير 2 تيرم. معناتها إجباري شو بدها تكون؟ A2 moins B2. إجباري هي A2 moins B2. معناتها هيدي كلها سوا A. حنرجع ننقلها كلها سوا لعندي. E de x égale 3 sur 2x moins 1 sur 3 au carré moins 4 sur 9. قلنا هيدي كلياتها A au carré وهيدي B au carré. لكن شو بدي اعمل؟ هيدي au carré مرتاح، يعني ال A هو الفاكتور. 3 sur 2x moins 1 sur 3 moins هيدي شو عندي اياها؟ 4 هي 2 au carré و 9 هي 2 au carré sur 3 au carré. 2 au carré sur 3 au carré. معناتها الكاري بنحط فاكتور ونشيل الكاري اللي تحت. شو بنعمل؟ بنحط فاكتور وبشيل الكاري اللي تحت. معناتها شو صارت البي؟ 2 sur 3. شو الجواب تبعت ل A2 moins B2؟ A moins B A plus B. هيدي ال A هي كلها A moins B. مين ال B؟ 2 sur 3. A كل ال A هو الفاكتور، ما بغير شي بالفاكتور. بلس B. لكن برجع بعيد، هيدي كلياتها نسينا نكري هون. هيدي كلياتها اسمها A2. كري وكري بيروح، يعني ال A هو الفاكتور كله سوا. A نقلت الفاكتور كله سوا موان B. A هو ذاته الفاكتور بلس B. انتبهوا ما بغير شي بقلب الفاكتور. هلا ايجال 3 sur 2x moins 1 sur 3 moins 2 sur 3 3 sur 2x moins 1 sur 3 plus 2 sur 3. هلا réduire les termes semblables. شو عندي هون؟ 3 sur 2 x moins 1 sur 3 moins 2 sur 3. اثنين فراكسيون عندهم même dénominateur معناتها بس اللي فوق. moins 1 moins 2 moins 3 sur 3. 3 sur 2x moins 1 sur 3 plus 2 sur 3 fraction عندي même dénominateur معناتها بس اللي فوق بجمعهم بناقص moins 1 plus 2 plus 1 plus 1 sur 3. لكن moins 3 sur 3 moins 3 sur 3 c'est moins 1. 3 sur 2x plus 1 sur 3. Le parti C résout. C résout. دايما بدي انتبه ريزو E de x égale 0. لكن بالسؤال شو هاي الريزو E de x égale 0؟ égale 0 دغري بجيب الفالور او الاكسبرسيون تبعت الفاكتوريزي لل E de x اللي هي بتكون هيدي 3 sur 2x moins 1 3 sur 2x plus 1 sur 3 égale 0. لكن لعنا égale 0 مين أخذت؟ factoriser. Chaque facteur égale 0. 3 sur 2x moins 1 égale 0 ou 3 sur 2x plus 1 sur 3 égale 0. 3 sur 2x moins 1 بتقلب لبعض الإيجال شو بتصير؟ plus 1. هلا شو في عندي أنا هون؟ عندي 3 sur 2 هي الكوفيسيون. 3 sur 2 هي الكوفيسيون. يعني x égale 1 sur 3 sur 2.
لكن الكوفيسيون دايما بدها تنزل لتحت. انتبهوا كتير منيح وانا عم نزل الكوفيسيون لتحت. في عندي فراكسيون كبير وفراكسيون اللي لا بنحطه صغير. شو بدي كمل هون؟ هيدي الان هيدا الفراكسيون بنقول له فراكسيون برانسيبال. شو معناتها؟ في عندي فراكسيون بقلب فراكسيون بصير اسمها فراكسيون كومبوزي. لازم يكونوا اثنين فوق، يعني فراكسيون فوق وفراكسيون تحت. طيب فوق ما في فراكسيون، بحوله ليصير فراكسيون. شو بصير؟ بحطه سور 1. طب انا حارجع عيدها. اول شيء 3 سور 2 شو قلنا عنها؟ هي كوفيسيون للاكس. الكوفيسيون دائما بده ينزل لتحت. بس بدي انتبه، في عندي فراكسيون بالكوفيسيون، معناتها في عندي فراكسيون برانسيبال اللي حتنزل 3 سور 2 تحتها، وال 3 سور 2 بصغر الفراكسيون اللي لها. صار عندي 2 فراكسيون بقلب هالاكسبرسيون هيدي. بس يكون انا عندي 2 فراكسيون معناتها صار اسمها فراكسيون كومبوزي. اجباري لازم يكون عندي خط الاساسي فراكسيون برانسيبال او تري برانسيبال، وفي عندي الفراكسيون تحت وفي فراكسيون فوق. طيب فوق بالنيوميراتور ما في فراكسيون، انا بخليها تصير فيها فراكسيون. شو معناتها انا بخليها تصير فيها فراكسيون؟ بحطها سور 1. صار عندي فراكسيون فوق فراكسيون تحت. لكن دائما بس يكون فراكسيون كومبوزي، ان كان فوق في او ما في بدي احطها سور 1، واذا كان تحت في او ما في بحطها سور 1. كيف بقى بعمل السوليوشن اللي لها؟ بسمي هيدا البعيد بالبعيد والقريب بالقريب. طلعوا كيف عملت. انتبهوا، حطيت فلاش اكس ايجال، الفلاش بلشت فيه من اخر واحد من تحت، يعني الدو طلعته لعند مين؟ لعند الان. هيدا فوا دو طلعت لعند الان، ان فوا دو سور. هيدي الان اللي حزتها انا وين نزلت؟ ضرب نزلت لعند مين؟ لعند التروا. 3 فوا 1 ايجال 2 سور 3. طب انا كيف اشتغلتها؟ انتبهوا كتير منيح على هيدي، ضلكم عيدوها تتحفظوا الاتاب اللي عم بلفظوا انا. كل ما بده يكون في عندي كوفيسيون في فراكسيون بدي اعمل هيدي الطريقة. لكن هون شو عندي هون؟ 3 سور 2 x ايجال البلس 1 سور 3 بتقلب لبعد الايجال موان 1 سور 3. هيدي كمان شو قلنا عنها؟ كوفيسيون للاكس بدها تنزل لتحت، x ايجال تري برانسيبال دغري 3 سور 2 بتنزل لتحت. هيدي هون شو هي؟ موان 1 سور 3. ليكو اجوا اثنيناتهم فراكسيون كومبوزي، فراكسيون من فوق فراكسيون من تحت، اجت دغري. شو قلنا بدنا نعمل؟ البعيد بنسميه البعيد بالبعيد بيطلع لعنده، القريب بالقريب بينزل لعنده. x égale moins 1 fois 2 moins 1 fois 2 sur 3 fois 3. x égale moins 2 sur 9. تبعتوا لها؟